بلاش تتعشم، في ناس ثابت ومش راجعة، حبيبتك دي بلاش منها بقت وجعة، وشوقك رغم كونه أصيل أكيد والله بقت نكرة، في شهر ونص من حبك بقت قاسية، بقت واحدة مش هي بقت ناسية، وجرحك رغم كونه غويط أنا واثق بإنه قصد أو غية، ما هو ده جزات اللي محبش حب تسلية، فليه تحزن على الأوجاع، ما لازم من دفعها هدية عشان تنسى، وما هتنساش هتفضل تدور في شوارعها وما هتلقاش، وقلبك رغم تكسيرها ما بيسيبهاش، عيونك بتبكي في مناديلها وما بتهداش، فبتنهد كأن الشخص، وأقول عمري ما اتعود وعاني في نقص من غيرها، وفاكر ليلي مع ليلها، وفاكر شكلها بالليل وانا قراجوز بغنيلها، وفاكر وقت ما تسيبني فتذبحني عشان طرها، ورغم الواقع المؤلم بقول يمكن هترجع لي وهتسمعني وهنتكلم، وبكرة هيجي يصالحنا ومعادش في شيء هيتألم ونتبسم، لكن الحظ ابن اللي هيجي بقوة يمنعنا، ويكسر قلب متعشم وينويلي على الغربة، ويرفض شخص عاطفيا ويمنعني من القربة، بقيت مختل قلبيا بحارب بس في الصدفة عشان نظرات هتكسرني، عشان خاطر بقى مرتي فانا ماشي، في غريب بيآمن بدموعي، والدم اللي نزفته في حبك دلوقتي بعالج فيه بشاشي، ما طلبتش من الدنيا وطلبت انها تفضل وتقدرني، في حاجات جوايا ومرصوصة تجاهية وقصدت بعترني، فحاول ارجع عالذكرى واتنايل من تاني اتعكز، وهيجي الواقع يخبطني ويقول افهم افهمني بقى وركز، وهحاول اكمل مشواري رغم اني وحيد في الحب كفيف، ما هي دنيا تفرق في الامطار وتصالح بس في كل خريف، معلش انا اسف انا هرجع الدنيا المدرسة هتعلم، فنصحت يا صاحبي خليك فايق ويكفي الحب اللي تعشي.